السلام عليكم الغاليات والاخوة الكرام، راكم عزاز وغاليين فما كنتو في هذا العالم. نكملوا العرضة اللي بدات في الفيديو اللي قبل، كانت مع la salade الكبيرة. ودائما كنت نسمع هذا الكلام، تارودانت مدينة خصنا فيها البلاصة اللي ناكلوا فيها حنا والعائلة. تيجوا عندنا الناس من الداخل ومن الخارج وما تلقاوش local نقي وماكله متوله. وانا جيت نقول لكم الرودانيات راه حدقات، نتوما ما تتكتشفوش وما تتقلبوش. المطبخ الروداني لا يعلى عليه. وكيف ما شفتوا معنا الفيديو اللي سبق، الحمد لله اعترفوا بين الناس وبالخدمه ديالنا. وجيت ناكد لكم ان الناس اللي كلاو هاد البسطيله، بسطيله بالحوت، وكيف ما تتشوفوا ما قدرتش نهزها، ما شاء الله كانت ثقيلة وكانت بنينه، عطونا 10 على 10. والطبق الاخر تنسيك في البسطيله اللي هو الطنجيه، وكل شيء تعرف الاصل ديالها اللي هو روداني ماشي مراكشي، وكانت يا سلام. جو اكتشفوا local maison d'hôtes مدام دلال château berbère، ما غاديش تندموا. مع كاس ديال التاي مع الحباب غادي تستمتعوا بالاجمل الاوقات.